البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم انا خدمت هذا القفطان، خدمته بالكروشي، ها هو درت الكوزه ودرت لي خدمة ال gourmette، ودابا انا زوقته بهاد الزواقات هادو، بقيت خليته وحده غادي نزوقها معاكم. ودرت لي هذا الضريس، هذا الضريس كيجي شبيه بالراندا. المهم انا هاد القفيطين باقي ما ساليتوش، باقي يلا كنخدم فيه، بعد ما نساليه كامل غادي نوريه لكم. دابا نجيو نبداو على بركة الله. ديما كنجيو للراس ديال الكوزه بحال ما هكا وكنثبت الخيط بحال ما هكا. المهم الحرير انا بارماه بحال بين نخدم به الراندا. صافي كنجي كنقلب البرا بحال ما هكا صافي، وكنبدا كنخدم كنثبت بيدي بحال ما هكا صافي، وكنجي كنبدا نعمر في هاد الكوزه هادي حتى تنعمرها كاملة بحال ما هكا. كنجي كاع كندور على هاد العوينات كاملين. زوينة هاد الخدمة وكطلع بالزربه. المهم كاين اللي كيخدم كيدير جوج ديال الالوان ولا ثلاثة، كاين اللي كديري غير اللون في اللون، حتى هي كتجي زوينة. ومن بعد كديري العقيق في الجناب في هاد العوينات هادو. انت بحال كتنجي الخيط وكتثبتيه مزيان باش ما يبقاش مرخي. ندور الخدمة بحال هكا. دابا حنا سالينا الكوزه ديالنا كاملة، دورنا عليها هذا الخيط صافي. كنجي نثبت بيدي بحال ما هكا، وكنجي كنبدا نهز هذا الخيط هذا، تنبينها لكم مزيان. كنهز هذا الخيط بحال ما هكا. المهم كنهز هذا وكنخشي البرا من تحت هذا صافي، وكنبقى غادي بحال ما هكا. هذا الخيط كنعاود ندور عليه الخيط، وهذا كنجي ندير البرا من تحته صافي، كنبقى غادي بهذه الطريقة بحال ما هكا. ديما الخيط هذا واحد كنخدمو واحد كندير البرا من تحته صافي، وكتبقاي غادية كتعمري في هاد الكوزه هادي. المهم انت كتخدمي وانت كتثبتي الكوزه. دابا هي يلا بدات تتبان لينا. المهم البنات انا غادي نبقى بنفس الطريقة كنخدم حتى نسالي هاد الكوزه كاملة وغادي نرجع معكم صافي. دابا حنا سالينا الورده ديالنا، دابا غندوزو باش نثبتو الخيط. صافي كنقلب الخدمة بحال ما هكا وكنعقد الخيط. صافي ها الوريدات ديالنا هما سالينا، كيجيو في القفيتين بحال ما هكا. الصراحة راه كيجيو زوينات. دابا من بعد غادي ندير العقيق هنايا في الجناب ديال هاد الورده هادي. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش يتابونا عندي في la chaîne ديالي باش يتوصل بكل جديد. فضلا منكم وليس امرا. تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.